يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. بن سلمان يثير حيرة بايدن والعالم بإلقاء آية قرآنية على مسامع بايدن، فما لغز اختيار هذه الآية على وجه التحديد لإلقائها أمام بايدن؟ ما كان حلما منذ سنين قليلة أصبح حقيقة. قائد أركان جيش الاحتلال الإسرائيلي يستعد لحزم حقائبه نحو المملكة المغربية، فهل تشتعل الحدود الملتهبة بين الدولتين الجارتين؟ وهل تختبر المغرب صبر الجزائر بهذه الزيارات الاستفزازية؟ لا ناتو عربي، والتعاون العسكري بين السعودية وإسرائيل غير مطروح. وزير الخارجية السعودي يخيب آمال تل أبيب في تصريح واحد فقط. موسكو تصرح: الصواريخ التي ترسل إلى أوكرانيا قد تعود إلى رؤوس من أرسلها. انتهى وقت المزاح. روسيا تبدأ مرحلة جديدة في الحرب وتأمر قواتها بتكثيف العمليات العسكرية. في زيارة هي الأخطر على الإطلاق والتي قد تثير رياح الحدود الملتهبة بين الجارتين، يستعد المغرب لاستقبال رئيس أركان جيش الاحتلال الإسرائيلي أفيف كوخافي الأسبوع المقبل، بعد أيام على مشاركة مراقبين عسكريين إسرائيليين في مناورة عسكرية في المغرب. وصفها السفير الإسرائيلي لدى الرباط دافيد غوفرين بأنها خطوة لتعزيز العلاقات الأمنية بين البلدين. إسرائيل تحاول الاقتراب من حدود الجزائر. دوافع التقارب بين إسرائيل والمغرب لا تقتصر على الأخير، فالأمر مرتبط أيضا بالجزائر التي تعدها إسرائيل خطرا على أمنها القومي. ولطالما عبرت الحكومة الإسرائيلية عبر وسطاء أمريكيين عن قلقها الشديد من تزايد قوة البحرية الجزائرية التي باتت تشكل خطرا على إسرائيل، وخصوصا مع تمسك الجزائر بالموقف المعادي لإسرائيل التي تحتاج إلى ضمان أمن تجارتها البحرية. ويمر ما بين 60 و 70% من إجمالي التجارة الخارجية الإسرائيلية، والمقدر قيمتها بنحو 80 مليار دولار، عبر مضيق جبل طارق وممرات بحرية لا تبعد عن بعض القواعد البحرية الجزائرية سوى نحو 100 ميل بحري. وصدرت في الآونة الأخيرة عدة دراسات عن المؤسسات الإسرائيلية تشير إلى متابعة حثيثة لما يجري في المغرب العربي من أجل مراقبة الجزائر، إذ يعدها الإسرائيليون الدولة المحورية في المغرب العربي، وهي في تراثها الثوري تشكل مانعا من تعميق التغلغل الإسرائيلي في تلك المنطقة. وأعرب رئيس حكومة الاحتلال يانير لابيد عن هواجس من الدور الذي تؤديه الجزائر في المنطقة وتقاربها مع إيران، والحملة التي قادتها ضد قبول إسرائيل عضوا مراقبا في الاتحاد الإفريقي. بناء على ذلك تسعى إسرائيل لاستنزاف الجزائر عبر خلق صراعات جانبية قد تصل إلى المواجهات العسكرية مع جارتها المغرب، وتغذية التهديدات الأمنية الإقليمية للجزائر من منطقتي الساحل والجنوب، بينما يتمثل المحور الآخر بمحاولة اختراق النظام السياسي الجزائري وخصوصا الجيش والأجهزة الأمنية، الأمر الذي يبدو صعبا في ظل تركيبة الأجهزة المدنية وأجهزة الدولة الجزائرية. وسهلت إسرائيل للمغرب حصوله على التكنولوجيا العسكرية الإسرائيلية، وأكدت صحيفة الإكسبرسيون حينها أن ذلك سيرسخ الحضور الإسرائيلي عند الحدود الغربية للجزائر. تمرير التطبيع في الشمال الإفريقي عبر المغرب. بحسب مركز موشيديان للأبحاث الشرق أوسطية والإفريقية، فإن التطبيع في الفكر الإسرائيلي هو عقيدة تمدد تقوم به إسرائيل في المنطقة عن قناعة مطلقة، ولها أطماع كبيرة من وراء ذلك. ويشكل المغرب بالنسبة إلى إسرائيل بوابة لاختراق دول المغرب العربي وتثبيتا لحضورها في تلك المساحة من الوطن العربي، بعد أن مررت صفقات في بقاع متعددة داخله عبر الإمارات والبحرين والسودان وفق مركز موشيديان. ويحول التمادي المغربي في تطبيع النظام في ذلك البلد إلى نظام وظيفي تستخدمه إسرائيل لتحقيق أغراضها في المنطقة، وربما أول هذه الأغراض يتمثل ببناء قواعد لها في المغرب ثم التغلغل أكثر في الدول المجاورة. ويبقى الطموح الكبير بالنسبة إلى إسرائيل هو الوصول إلى منطقة غربي الصحراء وشر دولها إلى التطبيع معه،
حتى يتسنى لها الاستفادة من مواردها الغنية والتي تعد محل أطماع الدول الكبرى، وإقامة مشاريع اقتصادية واستثمارية نظرا إلى عدد من الفرص التي يوفرها قطاع الاستثمار هناك، وهو ما سيمكنها من مزاحمة الدول الكبرى كفرنسا والصين وروسيا والولايات المتحدة. بن سلمان يثير حيرة بايدن والعالم بإلقاء آية قرآنية على مسامع بايدن. تداول نشطاء على مواقع التواصل الاجتماعي مقاطع فيديو من بدء قمة جدة للأمن والتنمية والتي حضرها الرئيس الأمريكي جو بايدن، وافتتاح الجلسة بآية قرآنية، الأمر الذي أثار تفاعلا حيث تم إلقاء هذه الآية القرآنية على مسامع الرئيس الأمريكي بايدن أثناء افتتاح قمة جدة. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. وانتشرت تفاسير ودلالات وتكهنات حول المقاصد والمعاني من اختيار هذه الآية من قبل نشطاء التواصل الاجتماعي، ويرى البعض تفسير الآية على أنها رسالة واضحة من المملكة العربية السعودية باستحالة قبول حرية المثليين الجنسيين في المملكة، في رسالة سعودية واضحة لبايدن بأن الله خلق الناس من ذكر وأنثى. ولا تزال التكهنات بمقصد اختيار هذه الآية القرآنية على وجه التحديد دون غيرها مثار جدل كبير. لا ناتو عربي والتعاون العسكري بين السعودية وإسرائيل غير مطروح. قال وزير الخارجية السعودي الأمير فيصل بن فرحان إنه لا يوجد شيء اسمه ناتو عربي، مؤكدا أن بلاده لم تشارك في أي مشاورات في هذا الشأن. كما نفى الأمير فيصل بن فرحان في مؤتمر صحفي على هامش قمة جدة للأمن والتنمية السبت أنه لم يكن هناك حديث عن تحالف خليجي مع إسرائيل، وإن كان لم تشارك السعودية في أي محادثات. وأوضح الأمير فيصل بن فرحان لم يطرح بتاتا أي نوع من التعاون العسكري أو التقني مع إسرائيل. لا أعرف من أين جاءت هذه الأخبار، ولا طرحت أو نوقشت في القمة أو قبلها. وأكد أنه لا يوجد شيء اسمه ناتو عربي، وهذا غير مطروح. لكن طرحت المملكة العربية السعودية منذ 5 سنوات تقريبا تكوين منظومة دفاع عربي مشترك، في حين أشار إلى أن قمة جدة التي يحضرها قادة الولايات المتحدة ومصر والأردن والعراق ودول مجلس التعاون الخليجي ركزت على الشراكة مع الولايات المتحدة. وأوضح وزير الخارجية السعودي أن فتح الأجواء السعودية أمام مرور جميع الناقلات الجوية بما فيها إسرائيل ليس مقدمة لتطبيع العلاقات مع إسرائيل. وقال الأمير فيصل بن فرحان هذا ليس له علاقة بالتطبيع مع إسرائيل، هذا مرتبط ببروتوكول شيكاغو المرتبط بعبور الأجواء الجوية. هذا ليس بأي طريقة مقدمة لأي خطوات إضافية بشأن العلاقات مع إسرائيل. قصف روسي على طول خط التماس. أوكرانيا تتحدث عن مرحلة جديدة في الحرب، وموسكو تأمر قواتها بتكثيف العمليات. قال مسؤول عسكري أوكراني إن روسيا تستعد للمرحلة التالية من هجومها في أوكرانيا، بعد أن قالت موسكو إن قواتها ستكثف عملياتها العسكرية في جميع مناطق العمليات، في حين تجدد القصف فجر اليوم الأحد على شرق وجنوب أوكرانيا بعد يوم من سقوط عشرات الضحايا بقصف روسي. وأفاد مراسل الجزيرة بأنه سمع دوي أكثر من 10 انفجارات في مقاطعة ميكولايف جنوبي أوكرانيا، وقد انهمرت صواريخ وقذائف روسية على عدد من المدن في ضربات قالت عنها وزارة الدفاع الروسية أنها أوقعت عشرات القتلى في الأيام الأخيرة، وتعرضت لها مدن من بينها دنيبر وأوديسا وتشوغيف ونيكوبول. وقال المتحدث باسم المخابرات العسكرية الأوكرانية فاديم سكيبيتسكي إنها ليست ضربات صاروخية من الجو والبحر فحسب، بل يمكننا أن نرى القصف على طول خط التماس بأكمله. وأضاف هناك استخدام نشط للطيران التكتيكي والمروحيات الهجومية. وتابع هناك بالفعل نشاط معين للعدو على خط طول المواجهة بأكمله. من الواضح أن الاستعدادات جارية الآن للمرحلة التالية من الهجوم. وقال الجيش الأوكراني إن روسيا تعيد على ما يبدو تجميع وحداتها لشن هجوم على مدينة سلافيانسك ذات الأهمية الرمزية التي تسيطر عليها أوكرانيا في منطقة دونيتسك الشرقية.